السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بألف خير إن شاء الله. اليوم مشاهدينا الكرام نقدم لكم شقة اللي جات بال métrage ديال 59 متر. l'entrée ديال l'appartement هو هذا. هاد الشقة مازال متوفرة عندنا في ال deuxième étage وال troisième étage. ال premier étage تباعت، الله يسخر لماليها. على l'entrée كنلقاو الصالون اللي جاب هاد ال design الرائع تبارك الله. بالنسبة للشراجم، الريدوات اللي جاو عندنا électriques. بالنسبة للبعد ديال هاد الشقة على البحر 7 او 8 ديال الدقائق. الصباغه صباغه الخيال اللي كتعم الشقة ككل، جات باللون الابيض. الزليج جاب design على شكل الرخام. كنلقاو هاد ال séjour اللي جا رائع تبارك الله مع الصالون. عندنا كذلك ال branchement ديال التلفازه هنا، وعندنا البيبان يعني اللي جاو بيبان مخدومين بالعود باليد، يعني اللي جاو رائعين تبارك الله. يعني هاد الشقة كتواجد في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ، وبالضبط كنتواجدوا قرب المحيط. الناس اللي كتعرف المحيط، على الطريق الرئيسية اللي كتربط بين الدار البيضاء والجديده. بالنسبة للناس اللي كيهمهم الامر، اي استشاره مرحبا بالجميع. راه نخليكم الرقم ديالي ان شاء الله، 06 78 78 45 61. اي اتصال مرحبا بكم. اللي بغى يزور عين المكان، يشوف هاد الشقق، يعني ياخذ فكره، ما عليه غير يتصل بينا، مرحبا بالجميع. كنشوفوا la salle de bain اللي جات بهذا الشكل الرائع تبارك الله. قلنا هاد الشقة فيها صالون، جوج البيوت، كوزينه وحمام اللي جا كبير. الثمن ديالها 42 مليون قابل للنقاش مع صاحب العقار، يعني كاين شي شوية ديال التفاوض، يعني يقدر ينقص شوية على 42 مليون. شقة تبارك الله اللي جات بمساحة ممتازة و la finition كذلك اللي جات رائعة مشاهدينا الكرام. design اللي جا ممتاز تبارك الله في هذه الشقة اللي جات simple و la finition ممتازة. شوفوا بيت الوليدات، بيت الوليدات تا هو اللي جا بهاد المساحة ممتازة، 3 مترو على 3 مترو. يعني بالنسبة للصالون والغرف كاملين ديزا فيهم branchement ديال الويفي، وعندك ديال التلفازه والضو، يعني ال prise ديال التلفازه. يعني design تبارك الله مشاهدينا الكرام اللي ممتاز. اي استشاره مرحبا بالجميع. كنشكركم على المشاهده، شكرا للجميع. بالنسبة لهاد الشقق راه كيتواجدوا في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ. اللي باغي métrage يعني اللي كبر من هاد الشقه، راه عندنا ابتداء الشقق من 50 متر حتى 120 متر. لقينا الصالون، لقينا الغرفة الاولى بالبلاكار ديالها، la salle de bain، كنلقاو الكوزينة اللي جات مطرفه. بزاف ديال الناس كيبغيو الكوزينة تكون مطرفه على الصالون، يعني تكون بعيدة على الصالون. وكنلقاو بيت الوليدات. كنشكركم مشاهدينا الكرام، شكرا على المشاهدة والثقة ديالكم للقناة ديالنا، شكرا.